السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محتوى ميساء. اليوم لكم فيديو جديد وهو الخبز مرحي. راح نوريكم كيفاش ترحيو الخبز تاعكم يكون عندكم يابس. حنايا في الجزائريين بزاف نضيعوا الخبز، راح نوريكم الطريقة باش واحد ما يضيعش الخبز. انايا صراحة انا هذا الخبز دائما نيبسه ونولي نرحيه في هذا الرحى كما راكي تلاحظي. انايا نستعمله في تتبيله شرائح الدجاج، كما في السمك في بلاصة السميد، وعندك كذلك ديريه في المعقوده. كاين شحال من طريقه. كما راكي تلاحظي الان راح نرحي هذا الخبز كما راكي تشوفي، نرحيه وراح نجيب الغربال تاعي كما حنا نقولوا بالجزائريه، نغربل هذاك الخبز، نقلع الرقيق مع على الغليظ كما راكي تلاحظي. بعد ما نصفي هذاك الرقيق، نعاود داك اللي صفيته وبقى داك شوية غلط، نعاود له مرة ثانية كما راكي تلاحظي. راح نعاود نولي نرحي باش نعاود نولي نرده رقيق كما في الاول. الان هذا هو الشكل النهائي نتاع الخبز نتاعي. نتمنى شكرا، ان شاء الله يكون عجبك هذا الفيديو، وان شاء الله ما تنسينيش بال like وال share والاشتراك في القناة. مع السلامة، فيديو جديد.